شوفوا يا ولد، شبر انت توقف هنا وانا وراضي نلبد هناك. انت شو تسوي؟ بس تجي سيارة راسا ذب روحك قدامها، واحنا بس نشوفك تذب روحك قدامها راسا نجيك. كانت تعوف الشوارع كلها تجيبنا هنا؟ ليش؟ كاش بيه هذا الشارع؟ مو ما تجي سيارات منا قليله. كان وين تريد اوديك؟ على الدولي حتى السيارة تدعمك نفسها توديك لوادي السلام. لا اخويا، كان خلينا هنا احسن. ما تدري السيارة جت. اي حلو، يلا راضي احنا خلينا نمشي وانت شبر بس تطيح قدام سيارة ظل تصيح اخ اخ، عرفت؟ يلا. يا الله بس كون ما يصير بيها شيء. يا ابوي هاي شنو؟ يا ابوي راح اموت يا ابوي، كسر ايدي يا ابوي راح اموت. يلا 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 راضي. ها ما بيك شيء. يا يابا هاي دعمت اخوي اليوم، شو خاصك اليوم؟ ترى هو اخوك ذب روحه قدام السيارة. هاي شنو تتبلع على اخونا فوق ما دعمه؟ شا اذا هيجي خل نخابر الشرطة ونذبك بالسجن. تقول يا الله عمي ايش تردون انا بخدمتكم؟ شو نريد؟ نريد 50,000. ولك انشبه، احنا نريد 500,000، واذا ما اعطينا 500,000 هسه نخابر الشرطة ونذبك بالسجن ونقاومك عشائريا. لا عمي بخدمتكم 500,000 هاي. وهذا الشغل الزين. هاك راضي هاي 50 لك، هاك شبر هاي 50 لك، وهذني 400 الي. شنو كل واحد 50,000 وانت 400,000؟ انت فوق راسك ريشه؟ شا غير انا بالخطة ولازم اخذ اكثر منكم؟ شا غير انا حظ حظ طاح تعطينا 50 لو طاب راسي بالراديتر. ادري هذا مو راس درنفيس، ما تسولف وياه غير انا بالخطة. انت ايش خلصتنا خطه ما خطه؟ انت ايش مخترع؟ الحمص بطحينه؟ غير انا قاعد اذب روحي قدام السيارة؟ راضي حاكي هذا لا اخرب وياه هسه. انت شبر ما تبطل سوالفك هاي التعبانة، تقوم خل شوفنا سيارة، احمد ربك حصلت 50,000. مهدي هالمرة راح اعبرها، المرة الثانية نقسمهن بالعدل. عمي ما يخالف نقسمهن بالعدل ثاني مرة، دا قوم لنا خل نشوف لنا سيارة يلا. وين هاي العوبه؟ وش نغم؟ ويش نغم؟ يلا شوكه باي باي امي صاحت لي. غير تجي الفاهيه؟ ولك وينك؟ ها ماما جيت. ام القمر وين كنت نايمة؟ ها جيت في المطبخ اغسل مواعين. الزمه هاك هاي السدريه مال المدرسة حتى باكر ترحين للدوام. ماما ما اريد اروح للمدرسة، شي قاعد من الصبيح؟ نشبي الا ما تردين ترحين للمدرسة، شلون تقولين لعمك المصخم ام بطلتني؟ ماما ما ادري ما عبالي راح يظل يحكي. مشكلتك باكر ترحين للمدرسة، لان اذا جا عمك وما لقاش رايحة للمدرسة شي خلصنا بعد، لزمي. اي شبر ذي السيارة، يلا شوف شغلك. ولك هذا بس سامات يا ابويا. الله لا يوفقك مهدي، سويت بي. وانا ايش علي قابل انا دعمتك؟ يا اخوي انا مو قلت لك شوفك سيارة تمشي على كيف وذب روحك قدامها؟ كان ايش مدريني، شفتها صينية قلت هذا ما يمشي، طلع يمشي 180. يلا عادي عادي، بالريش كم يوم وتقوم كل شيء ما بيك. بالريش؟ الله لا يوفقك، يلا ودونا البيت. يلا تمام راح اوديك. ها سيفونه شلونها هاي القامة تسوى 15؟ ايه خوش قامه تسوى. اقول لك صدق الغول. اي قول. اول ما زين حبيبتك ايش سويت؟ كل شيء ما سويت لان بوقتها كنت ما موجود. وين كنت بوقتها؟ كنت اشتغل حتى لم روحي واتزوجها، بس للاسف عافتني وتزوجت. ايه وش قلت من سمعت بالزوجه؟ قلت خذاها كان يسبح بس بالاعياد، الوسخ ابن الوسخ كانوا يسمونه. الله عليك يا شاعر. الغول شوف ذاك من يجاو. لك ميت هذا الغول اجى. ولكم ما لعبتوني. تعال ولك انت. ولكم وقفوني. جيت. مرحبا عيني. مراحب عيني، تفضلي، امر خدمه. تسلم عيني، احنا جيرانكم ومحتاجه راس بصل، عندكم؟ اي عيني اكيد عندنا، ولا ما عندنا ازرع واجيب لك هسه ثواني. ولك انت ثوله. هاي ليش ماما؟ انا 100 مره قالت لك لا تخلي الماي هواي على التمن يعجن. ابوي قال لي كثر ما يعتمن لان هو يحبه معجن. ابوك بيش الكيلو؟ انا ما احبه معجن فسوينا على مزاجي، عرفتي؟ اي ماما صار. تفضل عيني، هاي مو واحد، جبت لك ثلاثه. شكرا عيني، صارت زحمه. لا عيني ماكو زحمه، وصدق وين بيتكم؟ خاف نحتاج لنا بهارات، ملح نجيكم. هذا بيتنا اللي بصفكم، بيت مراضي. اندليتكم، يعني هذا راضي كابوي ابنيك؟ اي ابني، ومن توفى ابوه لليوم تعبني وشلع قلبي. نعلى على قلبه. انا موجود بكل وقت، ايش تحتاجين؟ حسبين المرحوم. شلون ايش قلت؟ اقصد شو اسمه هذا، شو موجود، ايش تحتاجون؟ احنا بالخدمه. يلا شكرا. هلا بيك هلا بيك. نعلى على ابو الحضانه هذا السنه ما اقدر اكم شيء، هم زين ما خرطت ال 42، بس مبين عليه خوش ما عجبتني. اقول لك مهدي، احنا ظل يوم يركض ورانا الغول، لازم نسوي له حل. يعني شو نسوي له؟ بس عنده خوش خطه نقدر نبسطه بيها. يا الله ويدك شنو؟ اخ يمه هسه شلون بيه، ظلت العربانه هم الغول. اقولكم جبناء، شلون تعوفون وشردون؟ ها شبر، لا وداعتك ما عفناك شردنا مع الاسف عليك، بس احنا نسينا انت مسوى حادث ومتكسر ما تقدر تركض، صح لو لا راضي؟ قله. ايه حكي مهدي كله صحيح. حقكم نسيتوا من الخوف يا جبناء. وليك احترم نفسك، احنا مو جبناء. ولك اخذني مو شوفني ملفلف. ولك راح اهدك، بس بعد لا تقول جبناء، عرفت؟ قدرتك علي بيك حظ، روح للغول. اي اروح للغول، شاشين اخاف من عنده. ها راضي نروح له؟ هو قال لك اذا بيك حظ انت روح له، ما قال لي. شاشين اروح لان واحد قابل طرزان، غير نروح لان وياك حتى نقدر له، لو خفت. عفوا انا ما اخاف، بس امي مصتنا على صمون، خل اروح اجيب لها وباكر نروح له. تمام، ها هي باكر نروح له. يا معودين يا باكر، عربات ظلت يمه واحتمال منها الباكر يبيعها تفسيخ، عاد روح جيبوها. هيك مهدي انا راح اروح اجيب صمون، يلا في مال الله. يلا الله وياك، وانا هم اريد اروح اكل للطيور في مال الله. يا معودين وين رحتوا؟ والعربانه يا جبناء.